لكل منظمة إعلامية أهداف تسعى لتحقيقها من خلال عدة أساليب، ومن أساليب وسائل الإعلام في بسط سلطتها على الجماهير ما يلي: 1. أسلوب حارس البوابة الإعلامية، ويعني هذا المفهوم السيطرة على مكان استراتيجي في الوسيلة الإعلامية، بحيث يصبح الفرد المسيطر على هذا المكان حارس البوابة، ذا سلطة على اتخاذ القرار فيما سيمر من خلال بوابته وكيفية مروره والعوامل التي توجه قرار هذا الحارس. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد البابلي ودرس جديد من دورة الموشن جرافيك. زي ما انتم شايفين قدامكم الفيديو ده موجود على النت، اسمه أساليب الوسائل الإعلام. بعته لنا أحد الأصدقاء وقال لنا إزاي الفيديو ده بيتم تنفيذه، وقررنا إن احنا نشرحه ليكم بشكل مفصل وفي نفس الوقت بشكل مبسط، بحيث إن انتوا تقدروا تعملوا مقاطع موشن جرافيك بالشكل ده. النهاردة هنتكلم من الألف إلى الياء، إزاي تعمل مقطع زي ده بدون ما يكونش عندك على الجهاز غير بس برنامج الأفتر إفكت وإنترنت. خليكم معنا لنهاية الفيديو وتابعونا. وكذا أهمية هذه القضايا وتوقيت إثارتها ونوع الوسيلة الإعلامية المستخدمة. 3. أسلوب التأثير التراكمي طويل الأمد، وتستخدم وسائل الإعلام سلطتها لإحداث هذا التغيير عن طريق تركيز اهتمامها على نقل رسائل حول موضوع محدد لمدة من الزمن، مما يثير اهتمام الجمهور بها ويوحد فهمهم لها، والذي يزيد توحدا مع الوقت والتكرار، مما يولد على المدى الطويل علشان تعمل اي مقطع موشن جرافيك لازم تمشي على خطوات معينة انا كتبتها لكم النهاردة بالترتيب، بحيث ان انت تطلع شغل احترافي في اقل وقت ممكن. اول خطوة عندك هي كتابة السيناريو الصوتي. زي ما انتوا سمعتوا في الفيديو بتاع النهاردة، في شخص بيتكلم والاحداث بتبدأ ان هي تحصل بناء على الكلام اللي هو بيقوله. فاول حاجة ان انت بتعملها لو انت هتركب صوت على المقطع بتاعك، ان انت تمسك ورقة وقلم وتكتب الكلام اللي هيتقال، وبعد كده تسجل الصوت طبعا بمايك احترافي وبشخص صوته كويس سواء انت او اي حد. بعد كده بيكون المقطع جاهز عندك. تبدأ بعد كده ان انت تحط الاحداث اللي هتتحرك بناء على الكلام اللي بيتقال. في بعض الناس او في بعض المقاطع ما فيهاش صوت، فبالتالي بتدخل على الخطوة رقم 2 على طول، اللي هي كتابة سكريبت الاحداث. سكريبت الأحداث بتمسك ورقة وقلم برضو، بتكتب أو بتألف المقطع بتاع الفيديو بتاعك اللي هو سواء مدته دقيقة، دقيقتين، 3 دقايق. بتبدأ إن أنت تكتب الأحداث اللي هتحصل. يعني أنا عايز مثلا شكل مبنى يطلع بالشكل الفلاني، بعد كده بتنزل عليه شمس مثلا، بعد كده الإضاءة بتزيد، بعد كده شخص بيجي بيتحرك، وهكذا. أي أحداث أنت بتتخيلها في دماغك اكتبها على أرض الواقع. وانا جهزت لكم سكريبت علشان يكون كمثال تعرفوا ازاي السكريبت بيتكتب. يعني مثلا الفيديو بتاعت النهارده اللي احنا شرحنا عليه او اللي احنا شفناه من شويه، نفترض ان انا لسه هنفذه. فعلشان اعمل الشغل ده بكتب في السكريبت زي ما انتم شايفين كده، مثلا اول ثانيتين لوجو الشركه. فلما باجي انفذ بطلع مثلا اول ثانيتين زي ما انتم شفتوا كده اللوجو بتاع الشركه اللي عامله الفيديو او الشركه اللي طالبه مني الاعلان. تاني خطوة مثلا المشهد الأول بيظهر المبنى بشكل جذاب عليه إطباق دش، ثم ترتفع الكاميرا إلى السماء وسط السحب. لاحظ معايا مثلا بدأت إن أنا أجيب العناصر دي وأحركها بالشكل اللي موجود في السكريبت. الكاميرا مثلا هتطلع في السماء وبعد كده يتكتب عبارة من أساليب وسائل الإعلام. زي ما أنا كاتب في السكريبت تظهر عبارة من أساليب وسائل الإعلام. معنى كده السكريبت هو اللي بيرتب لك الخطوات اللي هتمشي عليها في تحريك الأحداث. تمام. كتبت السكريبت الصوتي بتاعك وبدأت تكتب عليه السكريبت بتاع الأحداث، يبقى أنت كده عندك خطوات عمل. هتبدأ أن أنت في الخطوة الثالثة تجمع العناصر. يعني إيه تجمع العناصر؟ يعني مثلا هنا أنت كتبت أول ثانيتين محتاج يظهر لوجو الشركة، يبقى لازم تجهز لوجو الشركة بدقة عالية وبخلفية شفافة، يفضل يكون مثلا PNG أو بصيغة إلستريتور طبقات. وبعد كده مثلا بتجيب شكل مبنى وعليها اطباق دش وبعدين بعد كده تجيب سحب يعني تجيب صور الحاجات دي كلها، بحيث ان انت بعد كده تحركها في الافتر افكت. عملت ده كله، بتيجي بعد كده على الخطوة رقم 4، تبدأ تجمع المشاهد على الإلستريتور وتظبط الحجم بتاعها.
طيب لو انا ما اعرفش الستريتور، هيبقى الموضوع فيه صعوبة بالنسبة لك شوية. احنا قلنا في بداية الدورة ان انت المفروض يكون عندك خلفية عن الستريتور او الفوتوشوب على الاقل. لكن لو انت ما تعرفش الستريتور، نزل البرنامج بس عندك على الجهاز، وانا هقول لك على طرق بسيطة تستعمل بيها البرنامج. مش محتاج تعرف فيه غير حاجتين ثلاثة، اللي هي فك الطبقات وتظبيط الحجم. يعني مش شرط ان انت يكون عندك خبرة كبيرة في الالستريتور. بس ليه الالستريتور؟ لان كل طبقة في من بسط دول سلطتها يعني على صعب ان انت والعوامل. تجمعها طبقة طبقة. يعني مثلا الشخص ده عبارة عن شخص واقف ورا ترابيزة، الترابيزة بتتحرك في بداية المشهد، فبالتالي لازم تكون الطبقة بتاعتها منفصلة. لاحظ معايا مثلا هنا ويعني هذا المفهوم السيطرة الترابيزة طلعت وبدأت تتحرك على مجموعة. العناصر بتاعتها، فبالتالي لازم تكون كل عنصر منفصل. علشان تعمل الكلام ده يا اما بتكون عندك المناظر دي على الفوتوشوب، ومش هتلاقيها على الفوتوشوب بصيغة فوتوشوب على النت، لكن هتلاقيها بصيغة إليستريتور. فاحنا الخطوة بتاعتنا اللي هي تجميع العناصر دي، هندخل على النت ننزل المشاهد بتاعتنا بناء على السكريبت اللي احنا كاتبينه. احنا مثلا اول مشهد عندي مبنى بيظهر بشكل جذاب، بروح على النت في موقع مجاني اسمه فري بيك. موقع فري بيك ده بيقدم لك مشاريع إليستريتور او تصميمات إليستريتور زي ما انت شايف كده بشكل مجاني. ازاي ببحث عليه؟ لو انت تعرف انجليش كويس، بتبدأ تكتب العناصر بتاعتك بالانجليش في مربع البحث ده وتبحث عنها. ممكن تحدد هنا صيغة تخليها فري مثلا لو انت مش عايز تدفع فلوس، فري، وتخليها فيكتورز عشان في كذا حاجة ممكن ينزلها لك بصيغ تانية، فحددها فيكتور وفري. ولو انت مش مشترك تقدر ان انت تنزل 5 تصميمات. بعد ما بتشترك، طبعا الاشتراك مجاني وسهل جدا، في ثانيتين بتكون اشتركت بالفيسبوك او بايميل جوجل. بعد كده بتدخل تقدر ان انت تنزل 20 عنصر او 20 تصميم. لو احتجت بعد كده ممكن تعمل اكونت تاني، مفيش مشكلة، بتقدر ان انت تنزل بشكل مجاني. تمام. طيب انا مش عارف انجليش، بتروح على ترجمة جوجل تكتب الكلمة بالعربي وتظهر لك بالانجليش، وبعد كده تبحث عنها في الفري بيك. بتظهر لك عناصر كتير جدا ممكن تختار منها. لو لقيت عليها العلامة التاج دي تعرف ان هي مدفوعة، ما تفتحهاش. اللي ما عليهاش علامة دي تقدر ان انت تنزلها بشكل مجاني. تمام. بتجمع العناصر بتاعتك زي كده. مثلا انا عندي المشهد الاولاني عبارة عن مبنى، جبت صورة فيها مبنى محتاج عليه سحب، فهحتاج صورة تانية برضو للمشهد الاولاني اللي هي السحب. بعد كده مثلا مشهد صورة دش عشان احطها فوق المبنى، فبالتالي الثلاث صور دول هجمعهم كلهم في مشهد واحد. ازاي انزل الصور دي؟ ما بتضغطش كليك يمين وتعمل سيف ايمج از، لانها هتنزل لك بصيغة جي بي جي. هتعمل داونلود من هنا وهينزل لك الملف بشكل مضغوط، يعني مثلا زي كده. ده الملف الاول هينزل لك بشكل مضغوط. بعد ما بتفك عنه الضغط بيظهر لك زي كده صورة جي بي جي وصورة اي بي اس او اي اي. دي ملف الستريتور، لما بتفتحه على الستريتور بيطلع معاك بالشكل ده. تمام. لاحظ ان هو حاليا هو طبقة واحدة، لازم ان هو يتفك. ازاي بفك الطبقات على الالستريتور؟ اول حاجة بظبط المشهد بتاعي، لو في حاجات زايدة انا مش عايزها بفك الجروب. لو في جروب، طالما ضغطت كليك يمين وما ظهرليش كلمة ان جروب يبقى العناصر مش في جروب، ببدأ اشيل المشهد اللي انا مش محتاجه. يعني مثلا جزء زي ده انا ضغطت ديليت من الكيبورد بعد ما حددته كده، انا شلت الجزء اللي انا مش عايزه. مثلا الجزء ده ممكن احدده واضغط على الشيفت، الحاجات برضو اللي انا مش محتاجها بحددها واشيلها. مثلا جزء زي كده بشيله. تمام. واعمل ديليت. باجي على الاجزاء الباقية بعد كده، بروح على الدايرة دي بضغط عليها من قدام الطبقة. الموضوع ده مهم جدا يا جماعة عشان تفك بيه الطبقات. بعد ما حددت كل المشهد او ضغطت على الدايرة دي حددت لك محتويات الطبقة كلها، تروح على الاوبشن تعمل ريليز تو لايرز سيكونس، تضغط عليها اتفكت لك كل الطبقات بس لسه جوه طبقة الأساسية. بضغط على أول طبقة ومع الشيفت بضغط على آخر طبقة، وبعد كده أرجع أسحبهم كلهم بره. تمام. أرجع آخر طبقة طبعا دلوقتي فاضية، بعمل لها ديليت بالشكل ده. لو لاحظت هتلاقي دلوقتي كل طبقة منفصلة عن التانية كده. العربية دي أو السيارة دي منفصلة عن المشهد، ودي منفصلة ودي منفصلة. أقدر بعد كده إن أنا أحركها بالشكل اللي أنا عايزه بشكل حر في الأفتر إفكت. بعد كده باجي مثلا على الجزء التاني من المشهد الأول اللي هو مثلا شكل السحب. أفتح برضو ملف الإلستريتور
معلش هي بتبقى عملية متعبة الأول، اللي هو تجميع العناصر، لأن ده بيعتمد عليه شكل الملف بتاعك في النهاية. يعني التصميم بتاع الموشن جرافيك كل ما كان العناصر بتاعته مظبوطة وجودتها عالية، كل ما هيديك شكل في النهاية كويس جدا وعمل احترافي. حاجة زي كده بضغط عليها كليك يمين ان جروب، كده فكيت الجروب، بحدد الطبقات اللي انا عايزها. طبعا ده لان هنقله في مشهد تاني، فانا بحدد الطبقات مع الشيفت علشان انقله للمشهد اللي هناك. بسحب الطبقات اللي انا عايزها زي كده، تمام، وابدا ان انا الت وشيفت، الت مع شيفت علشان احافظ على النسبة والتناسب واصغر بالشكل ده. مش مهم اماكن ما ترتبش يعني الاماكن، لان انت كده كده هترجع ترتبها تاني في الافتر افكت. تمام. اهم حاجة في الموضوع هو الحجم. طب ازاي اقدر اشوف الحجم بتاع العمل بتاعي؟ مبدئيا انت في الافتر افكت بتكتب الحجم بتاعك، بتشوف انت عايز الفيديو بتاعك حجمه قد ايه. انا غالبا بعمله 1920 في 1080، دي الريزوليوشن بتاعه. فبالتالي لازم يكون العمل بتاعي نفس المقاس او اكبر، الافضل طبعا يكون اكبر، بس هنخلينا نفس المقاس. ازاي بحدد نفس المقاس على الالستريتور؟ بروح على الارت بورد او اداة الارت بورد، بضغط عليها ضغطة، بيظهر لي هنا المقاس. تمام. هنا الويدث حرف الدبليو، وهنا الاتش اللي هو الهايت اللي هو الارتفاع. لو مش ظاهر لك بالبكسل وظاهر لك بالسنتي مثلا، خلينا نروح على عمل تاني، هنا برضو بكسل، بس احيانا بيظهر بالسنتي او بالملي او بالبوينت. ازاي اقدر اغير؟ بشيل بلغي اداة الارت بورد واروح على كلمة فايل وبعدين دوكيمنت سيت اب، وبعدين بعد كده اجي هنا هتلاقي يونتس بحولها بيكسل. ايا كانت اليونت بتخليها بيكسل، وبعدين بتضغط اوكي، وبعدين بترجع لأداة الارت بورد بتاعتك، تحدد حجم الارت بورد، تخليه 19 20، وبعدين تروح على الهايت تخليه 10 80، او حسب مقاس الفيديو اللي انت هتعمله بعد كده. ممكن تعمله 720 مثلا في 10 80 زي ما انت عايز. تمام. دلوقتي طلع حجم العمل بتاعي، شوف قد ايه صغير جدا بالنسبه للفيديو. يعني معنى كده ان انا لو كنت وديته على طول على الافتر افكت كان هيبقى مبكسل، ما كانش هيبقى كويس. بضغط كنترول A علشان احدد كل الطبقات، ومع الشيفت والالت ببدا اسحب العمل بتاعي عادي جدا، مفيش مشكله. وببدا اكبر لو انا عايز اكبر مثلا الخلفيه، بما ان المشهد ده بيطلع فيه الكاميرا، يعني الكاميرا هتبقى في الاول على المبنى وبعد كده هتطلع للسحب، فاقدر اخلي المشهد كبير على قد العرض، يعني مثلا اكبره على قد العرض بتاع العمل بتاعي. لازم احدد كل العناصر، سيلكت اول، كنترول A، الت وشيفت مع بعض، وبعد كده اكبر العمل بتاعي على قد الارت بورد بالعرض، وبعدين اسحبه يبقى في اسفل الارت بورد بالشكل ده. تمام. وارجع تاني للارت بورد اكبرها، يعني دلوقتي المساحة كمان أكبر من 1920 في 1080، وده أفضل علشان يديلك ريزوليوشن كويس. وطبعا الفيكتور أو على الستريتور زي ما احنا عارفين ما بتأثرش بالتكبير والتصغير زي الفوتوشوب، عشان كده بننصح إن احنا نستخدم الستريتور. لحد دلوقتي أنت مش محتاج حاجة تاني في الستريتور. إزاي تفك الطبقات وإزاي تعدل المقاس؟ احفظ العمل بتاعك وسميه بأي اسم، بحيث إن أنت تبقى عارف إن ده المشهد الأولاني جمعت فيه كل العناصر بتاعتك. انا عن نفسي جمعت مثلا العناصر بتاعه العمل كلها في فولدر، ده المشهد الاولاني، ده المشهد الثاني، ده المشهد الثالث، الرابع، الخامس، كله في شاشة واحدة، بحيث ان انا لما اروح الافتر افكت اقدر ان انا احرك المشاهد. طيب، دي كانت خطوة تجميع العناصر وانشاء المشاهد على الالستريتور وتخصيص الحجم بتاعها. بعد كده ابدا في اصعب خطوة او اطول خطوة، اللي هي تحريك المشاهد كل مشهد على حدة. تحريك المشاهد سهل جدا جدا، بس بياخد وقت طويل قوي قوي قوي. فاحنا هنشرح ان شاء الله المشاهد الموجودة في الفيديو. اول حاجة نروح نفتح الافتر افكت، واجي اضغط نيو كومبوزيشن، اسميه مين مثلا، لان ده المشهد الاساسي بتاعي اللي هيضم جميع المشاهد. اختار الحجم بتاعي، عايزه 1080 او 720 على حسب جهازك او حسب جودة الفيديو اللي انت عايزها. انا هختار 1920 في 1080، 24 فريم ريت. مدة المقطع خليها دقيقتين، الخلفية اسود، بضغط اوكي.
بضغط هنا دبل كليك علشان استورد اول مشهد عندي. بتأكد ان مفيش علامة السيكونس متشالة، علشان الافتر افكت بيعتبر لو في ملفات متسلسلة 1 2 3 بيعتبرها مشهد واحد وبيستوردها كلها. بشيل علامة السيكونس واعمل امبورت. تمام. بختار هنا كومبوزيشن وبختار هنا لاير سايز مش دوكيمنت سايز. بضغط اوكي. ممكن انزل على طول المشهد بتاعي في الكومبوزيشن اللي هو المين، لكن انا هفتح دبل كليك على طول على المشهد بتاعي. استنى يحمل لان طبعا ليارات كتيرة جدا. كده هو خلص تحميل. ده المشهد بتاعي. تمام. لان احنا مش مسميين الطبقات، فاحنا عشان ما نتلخبطش هنشتغل بالسولو. السولو ان هو بيظهر لك طبقة واحدة بس لما بتعلم عليها. فانا هشوف اخر طبقة دي ايه. دي اللي هي الخلفية، مش هتحكم فيها، مش هخليها تتحرك، فبالتالي مش هشتغل عليها. اللي بعدها برضو تعتبر خلفية، مش هتحرك او مش هشتغل عليها. اللي بعدها دي اللي هي العربية. اللي بعدها برضو عربية، ودي برضو عربية، ودي برضو عربية. يبقى كده عندي أول 4 عربيات. هبدأ إن أنا أحددهم وأضغط على الشيفت وأحدد ال4 طبقات. هفتح بوزيشن وأدي كي فريم في أول فريم عندي في الشغل، وأجي بعد كده مدة المشهد الأولاني تقريبا 12 ثانية أو زي ما أنت عايز. هنقف عند الثانية 12 وأبدأ أختار كل طبقة لوحدها أو كل عربية لوحدها. نفترض مثلا العربية دي هبدأ أحركها لحد نهاية الشاشة وأنا ضاغط على الشيفت علشان تمشي في مسار مستقيم. وأجي على الطبقة اللي بعدها نفس الحكاية مع الشيفت. الطبقة اللي بعدها برضو نفس الحكاية. هنزل تحت الطبقة دي نفس الحكاية. مدة الحركة بتاعتهم 12 ثانية. تمام. لو جيت أشغل من أول المقطع بتاعي هلاقيها بتحرك حركة بطيئة، ودي المطلوب فعلا. ببدأ ان انا افعل الاخفاء علشان اخفي الطبقات اللي انا مش هشتغل عليها، عشان عندي طبقات كتير جدا. اللي خلصها بضغط عليها اخفاء. كده الخلفية هخفيها، وطبقات العربيات بتاعتي هخفيها لان خلاص خلصتها. تمام. وارجع من اول كي فريم تاني. ابدأ اشوف عندي ايه بعد كده. غالبا دي هتبقى طبقات السحب. ايوه مظبوط. لحد طبقة رقم 16. دي كلها سحب، انا مش هشتغل عليها دلوقتي، هشتغل عليها في نهاية المشهد. بشوف ايه الطبقة اللي بعد كده اللي هي 2. 2 دي اللي هي الاشجار. باجي على طبقة رقم 2 اجيب الانكر بوينت، اداة الانكر بوينت. اخلي الانكر بوينت تحت في الارضية بتاعتها، وافتح السكيل بحرف الاس، واتأكد ان انا على اول فريم، واضغط كي فريم. تمام. اشيل الترابط ما بين الطول والعرض، واقلل بس الارتفاع بتاعها خليه 0. اضغط انتر. كده انا في اول كي فريم السكيل عندي 0. اتحرك 7 كي فريم. 1 2 3 4 5 6 7. انا اتحركت دلوقتي 7 فريمات. هبدأ احط المقاس بتاعي 120 بحيث ان هي تكبر اكبر من مقاسها الطبيعي، واضغط انتر. وبعدين اتحرك 4 فريم. 1 2 3 4. وبعدين اخلي المقاس 80. وبعدين اتحرك تاني 1 2 3 اخلي المقاس 100. يبقى انا دلوقتي عملت حركة ارتدادية كأنها كبرت وبعدين صغرت وبعدين رجعت بقت وسط او بقت مظبوطة. هحدد كل الكي فريمات اللي انا عملتها واضغط F9 من الكيبورد علشان يخليها لي ايزي وابص على الحركة بتاعتي اشوفها عاملة ازاي. طبعا بيحمل. نرجع تاني من الاول نشوف. هتبقى بالشكل ده. اخفي الطبقة دي او بلاش تخفيها، ارجع لاخر فريم فيها بحيث ان انت تبدأ الشغل الطبقة اللي بعدها من اخر فريم في الطبقة دي. شوف الطبقة اللي بعدها. ده الدش انا مش محتاجه حاليا. ده برضو دش، خلينا نطلعهم فوق يبقوا اخر طبقتين هشتغل عليهم. بعد كده ده المبنى الرئيسي. بتيجي على الكي فريمات اللي انت عملتها في الاشجار، تعمل كنترول سي وتروح على المبنى الرئيسي، تاخد اداة الانكر بوينت، تنزل الانكر بوينت لتحت. تمام. وتقف على اخر فريم في الاشجار. تمام. وتعمل اس علشان تظهر السكيل بتاع المبنى الرئيسي، وبعدين كنترول في نسخ لي الحركة في المكان ده. فنبدأ من الاول ونشوف الحركة هتبقى شكلها عاملة ازاي.
خليه يحمل، هتبقى عندي بالشكل ده. تمام. هخفي الطبقة بتاعة الأشجار، مش محتاجها خلاص، وهرجع أظهر الطبقة اللي بعدها. ده المبنيين اللي هم ورا. طبعا طالما هم فوق المبنى الرئيسي فهيظهروا قدامه، احنا مش عايزينه قدامه، احنا عايزينهم في الخلف. هوضح لكم دلوقتي ازاي. مثلا هضغط على الشيفت واحدد الطبقتين وافتح بوزيشن، ارجع على اخر كي فريم عملته اللي هو في المبنى الرئيسي، وبعدين ادي بوزيشن في الطبقتين الاتنين، واطلع 4 فريم قدام، وبعدين ادي بوزيشن تاني، وارجع تاني للبوزيشن الاولاني، اخلي الاختيار بس على طبقة واحدة، واسحبها ورا المبنى. هي كده هتبقى قدامه، بس احنا هنرجع نحط الطبقات ورا المبنى بالشكل ده. تمام. بحدد الطبقتين وانزلهم تحت المبنى الرئيسي. دلوقتي هم ظاهرين لسه. برجع على اول كي فريم، انا كده على اول كي فريم، ارجع 2 فريم بس، احط اوبيسيتي، اضغط على حرف التي هنا 100%، وارجع فريم واحد ورا واخليها 0%. كده كانت المباني دي مختفية، وبعدين هتظهر وبعد كده هتتحرك. بجرب المشروع بتاعي. ممتاز، مفيش مشكلة. اخفي بقى الطبقات اللي انا مش محتاجها، واجي اظهر الطبقتين بتوع الدش. اروح على اخر حركة البيت ظهر فيها، كده البيتين الاتنين ظهروا. تمام. خليهم هما بيظهروا افضل زي كده. بروح على الطبقتين بتوع الدش، اجيب اداة الانكر بوينت. طبعا لازم اكون محدد طبقة واحدة بس. انزل الانكر بوينت لتحت بالشكل ده، وافتح حرف الاس. طبعا انا واخد حركة البيت الرئيسي كوبي، بعمل كنترول في، وهنا برضو كنترول في. لاحظ دلوقتي المشروع كله معايا بالشكل ده. اقدر اخر الطبقتين دول شوية، لازم اداة التحريك ما اتحركش باداة الانكر بوينت، واجرب. تمام. ممكن تقدم طبقة عن طبقة، مفيش مشكلة، عشان يطلع معاك بالشكل ده. ممتاز. نيجي دلوقتي لحركة السحب. واجي على طبقات السحب بتاعتي، اضغط على الصول وامشي ايدي عليه لحد النهاية علشان يظهر لي كل الطبقات المخفية، وبعدين احدد اول طبقة مع الشيفت واخر طبقة، وبعدين اضغط بوزيشن، بيظهر لي البوزيشن. اجي على الثانية 11 او 12 اللي هي نهاية المشروع او المشهد بتاعي، بدي كي فريم عشان عايزها في النهاية تبقى بالشكل ده، وبعدين ارجع على اول مشهد خالص، واجي طبقة طبقة ابدأ ان انا احركها بحيث ان هي تتحرك في نهاية المشهد كأنها سحب بتتحرك. بالشكل ده. يجي على بداية المشهد بتاعي احرك، هلاقي السحب بتتحرك بالشكل ده. هتيجي على نهاية المشهد وهتبقى بالشكل ده. فبالتالي هقدر ان انا احط كلام هنا. ممكن طبعا السكريبت بتاعي هو اللي بيحدد لي الكلام زي ما قلنا قبل كده. احنا قلنا هتظهر عبارة من اساليب وسائل الاعلام، اخدها كوبي، وبعدين اجيب اداة الكتابة واكتب العبارة بتاعتي، كنترول في، دي الكلمة الاولى. تمام. العبارة التانية نفس الحكاية. ممكن اخلي السحب
ابعد شوية بالشكل ده. طبعا انا جبت اخر كي فريم علشان اعدله، ما تعدلش كي فريم في النص، اتأكد ان انت على الكي فريم اللي انت اشتغلت فيه قبل كده. تمام. هاجي بعد كده عشان اخلي الكتابة تظهر بعمل لها ماسك بالشكل ده. تمام. واجي افتح الماسك نفسه واروح على الماسك باس بحيث ان هو يبقى في الثانية خليها 11 مثلا، الشكل ده يظهر. وبعد كده اقلل شوية واحرك الماسك بره الكتابة مع الضغط على الشيفت بحيث ان هو يبقى بالشكل ده. تمام. لو عايز تبطئ الحركة شوية ممكن تفتح الاتنين كي فريم، نفس اللي عملته مع الكتابة الأولى أعمله مع الكتابة التانية. أعمل ماسك عليها، لازم تكون محدد طبقة الكتابة وانت بتعمل ماسك علشان الماسك يجي عليها. تمام. واجي أعمل كي فريم من بعد ما الكتابة الأولى تخلص، بعدها بشوية أفتح الماسك وأعمل ماسك باس، وبعد كده أرجع شوية وأسحب الماسك لورا بالشكل ده. يبقى عندي الكتابة بتاعتي هتظهر بالأسلوب ده. لو عايز يبقى فيه ضبابية شوية في الماسك زي كده، لاحظ بتزود الفيزر شوية علشان يكون الشكل النهائي بتاعنا زي كده. بس بنصغر مثلا هنا علشان نسرع الكتابة شوية. كل حركة انت بتبدأ ان انت تعيدها من جديد علشان تشوف الشكل النهائي بتاعك. تمام كده احنا خلصنا المشهد الاول. نسيف عادي جدا، سيف المشروع بتاعنا، واجي افتح المشهد التاني على طول. خلي بالك هنا في السكريبت في مشهد انتقالي ما بين المشهدين، في لوحة شكلين بيندمجوا ثم تظهر جملة اسلوب حارس البوابة الاعلامية. ده يعتبر ترانزيشن انت ما بتعملوش، او يعني انتقال ما بين مشهد لمشهد ما بتعملوش غير بعد ما بتجهز المشاهد كلها الاول. فاحنا دلوقتي هنجهز المشهد التاني اللي هو تظهر منصة وجماهير وشخص يخطب في الناس. بضغط دبل كليك هنا وبعدين ادخل بالمشهد التاني، برضو composition layer size، بضغط اوكي. بفتح المشهد نفسه اللي هو composition اللي انا فتحته نفسه، وزي ما اتفقنا بنبدأ بالسولو للطبقة الأخيرة. دي الخلفية مش هحتاج ان انا احركها، ده هحركه مثلا. هجيب أداة الانكر بوينت، انزل الانكر بوينت لتحت بالشكل ده، وبعدين افتح السكيل واعمل كنترول في لان لسه معايا الحركة اللي قبل كده، اتأكد ان هي نفس الحركة اللي انا عايزها مظبوط، وارجع لاخر كي فريم. اروح على اللي بعدها، ده طبعا صورة الشخص، صورة اليد والرأس والعين، مش محتاجهم دلوقتي، ممكن اخدهم واطلعهم فوق خالص بالشكل ده. ارجع تاني اشوف ايه الطبقة اللي عليها الدور، اللي هي دي، اسحبها لتحت، اخفي كل الطبقات دول واضغط. اجيب طبعا الانكر بوينت، احرك الانكر بوينت لتحت واضغط اس، واتأكد ان انا على اخر كي فريم او قبل الاخير مش مشكلة، لو الحركة فيها تداخل شوية مفيش مشكلة. عملت كنترول في علشان الحركة معايا تظهر بالشكل ده. تمام. نعمل تداخل شوية، بعد كده نروح على الطبقة اللي بعدها. مش هي دي الطبقة اللي بعدها، برضو دي الطبقة اللي بعدها، اسحبها لتحت واعمل لها سكيل بالعرض علشان انوع من شكل الحركة، ما يبقاش كلها حركات واحدة. برجع في المكان ده وادي هنا سكيل، نخليها 0، واروح 1 2 3 4 اخليها 100. 4 كي فريم كفاية علشان تظهر الحركة معايا.
هنا خليها سكيل احسن زي ما هو ظاهر في الفيديو بتاعنا. كنترول في الحركة اللي معايا دي بخليها F9 علشان تبقى ايز تبقى شكلها افضل. واجي على الطبقة اللي بعدها اللي هي دي برضو بأداة الانكر بوينت، انزل انكر بوينت تحت بالشكل ده، وارجع كي فريم واحد لورا، وبعدين اعمل كنترول في حركة السكيل، وبعد كده اضغط هنا F9 برضو. شوف الطبقة اللي بعدها، ايوه دي الطبقة اللي بعدها مظبوط. اديها سكيل، خليها على اخر كي فريم، واطلع كي فريم كمان قدام او فريمين كمان عشان تلحق تظهر الحركة. وبعدين احط فريم هنا كي فريم، واحط هنا 0 في البداية. اشوف الطبقة اللي بعدها. هنا المايك في الفيديو معمول له روتيشن، فانا هعمل له الاول سكيل بحيث ان هو يبدأ من الحركة دي يبقى 0، وبعد فريم واحد هيبقى 100%. ده علشان بس يظهر. بعد الفريم الواحد ده هحط سكيل، هحط روتيشن، معلش حطيت روتيشن. باجي بأداة الانكر بوينت اخلي الانكر بوينت في الزاوية بحيث ان المايك يلف حوالين نفسه او حوالين محور معين. احط كي فريم هنا 1 2 3 4، وبعدين اخليها 0. لو عايز تعمل لها حركة ارتداد ممكن تخليها بدل 0 مثلا -20. تمام. بعد كده فريمين تخليها 10، وبعدين فريم واحد تخليها 0. تمام. تعملها easy F9. عايزين نتفرج على المشهد بتاعنا كله، نرجع ونشغل مظبوط. نرجع تاني نشوف وقفنا فين. هنا في اللي هي العلامة البيضة دي برضو نخليها مع حركة المايك. تمام. نفتح السكيل، نخليها هنا 0، وبعد 4 كي فريم 1 2 3 4 أخليها 100. واجي أتأكد إن طبقة المايك، أيوة دي فعلا طبقة المايك، إن هي فوق أو لتحت علشان خاطر ما تظهرش فوق الترابيزة. الطبقة اللي بعدها أظن دي طبقة فاضية، بعمل ديليت. ودي برضو الاتنين دول هنعمل لهم سكيل. هنخليهم 0، بعد 4 كي فريم نخليهم 100. تمام. كل ده احنا بنعمله هيحصل اصلا في ثانية واحدة او في جزء من الثانية كمان. دي تقريبا طبقة فاضية، ديليت. بعد كده هنبدأ نجيب الناس. طبقات الناس اظن ان هي كتير لحد هنا 34. لا 34 ده وجه الراجل لحد 3. طبقات الجمهور لحد 3. كده انا ظهرت الجمهور كله. نحدد لحد 28 لان هنا بخفي بقى الطبقات، بفعل الاخفاء واخفي الطبقات اللي انا خلصتها علشان ما تلخبطنيش. كده انا شغال على طبقات الناس، بديها من اخر كي فريم انا اشتغلت عليه. كده المايك طلع تمام. بديها سكيل. الاول لازم انزل كل الانكر بوينتس دي لتحت. في برنامج اسمه او سكريبت اسمه
انيميشن كومبوزر ده انت تقدر ان انت تنزله، ده فيه خاصية بيديك سكريبت اسمه انكر بوينت موفر، تقدر ان انت لو فتحته تحرك كل الكي فريمز مرة واحدة. لاحظ معايا بس بضغطة واحدة كده كل الكي فريمز بتاع الطبقات اللي انا محددها دي اتحركت لتحت. تقدر ان انت تحركها يدوي او بالانيميشن كومبوزر ده. بعد كده هفتح السكيل بتاع كل الطبقات واعمل كنترول في علشان احط السكيل بتاعي كده. تمام، تقدر ان انت تغير في وضع الطبقات شوية. انا هكبر علشان يبقى الفرق ما بين كل طبقة بس فريم او اتنين، يعني ارجع دي واقدم دي وهكذا. طبعا ترتيب الحركة اصلا من اساسيات الموشن جرافيك كويس، يعني ما ينفعش حركة تظهر قبل حركة. ارجع اشوف الحركة بتاعتي. تمام، ندخل دلوقتي بالشخص اللي هو المحاضر. خلينا نفعل الإخفاء ونخفي كل الطبقات اللي احنا اشتغلنا عليها. نرجع لآخر حركة عندنا اللي هي دي تقريبا. هنحدد الشخص، طبعا نظهره الأول. هنا في ده الجسم بتاع الشخص ودي ايده. اربط الايد بالجسم عن طريق توجل سويتش. هنا اظهر البيرنت وبعدين اربط طبقة 35 ب25 بحيث ان الايد تبقى مربوطة بالجسم بالشكل ده. هنا دي الراس برضو اربطها بطبقة 25، وهنا العينين اربطها بالراس اللي هي طبقة 34. تمام، بحيث لما انا احرك الشخص نفسه اعضاء جسمه تتحرك معايا كده. الشخص نفسه اللي هو الطبقة دي انا هعمل لها تحريك. اخلي البوزيشن مثلا هنا، افتح بي بعدين احط كي فريم وارجع 1 2 3 4 5 6 7 8 كي فريم، واخلي البوزيشن بتاعه برا المشروع بتاعي بالشكل ده. يعني دلوقتي لما اجي اشغل هيبقى كده. تمام، طبعا هنرجعه ورا الترابيزة دلوقتي بس هنخلص الحركة بتاعته. هنيجي على حركة الايد بعد ما هو بيوصل. خلي دي برضو ايزي ايز F9. حركة الايد هعمل لها روتيشن، هفتح الار واجيب الانكر بوينت احرك المحور بتاعها اخليه تحت بالشكل ده. بعدين ابدأ اعمل لها روتيشن. تمام، طبعا انا مكبر جدا فالكي فريمات قريبة من بعض. لازم الحركة بتاعت الايد تبقى ابطأ من كده بحيث ان هي تبقى بالشكل ده، وبرضو حركة الدخول بتاعته تبقى ابطأ من كده. هنا F9 اجرب. واكرر حركة الايد كل فترة بحيث ان هي تظهر معايا بشكل كويس بالشكل ده. تمام، هاجي دلوقتي على حركة الراس. برضو اخلي الانكر بوينت تحت عند الرقبة وبعدين اعمل لها روتيشن. اجي هنا على اخر كي فريم وابدأ الروتيشن. بسيط جدا. تمام، ادي F9
احاول اظبط الحركة بتاعتي واعمل لها كوبي، وبعدين بيست. نمسح اول حركة لان طبعا هي بدأت خلاص. ناخد بس الاتنين دول كوبي ونحطهم بالشكل ده. تمام. نشوف المنظر بتاعنا من البداية. بعمل فت وبعد كده اشغل كده. الشخص بس هو اللي محتاج يرجع لورا. بقفل الطبقات دي وبعدين افتح الطبقات المخفية وانزل الشخص ده ورا الترابيزة. لسه برضو كده هو بقى ورا الترابيزة. نشوف الحركة بتاعتنا هتبقى عاملة ازاي. خليني اكبر شوية المنظر. لو عايز العينين تفتح وتغمض، طبعا انا فاصل العينين لوحدها. ممكن تحدد طبقة العينين. كبر شوية. من اول دخول الشخص بالشكل ده نضغط على سكيل وبعدين نحط كي فريم خليه 0. وبعدين طبعا الافضل ان احنا نشيل الترابط ونخلي بس السكيل على الارتفاع بتاع العين مش العرض. كبر لان الرمشة بتبقى في كي فريم او 2 بالكتير. اعد بالكتير قوي 3 كي فريم. 1 2 3 كده هو غمض. المفروض دي هي اللي تبقى 0 ودي هي اللي تبقى 100 بالشكل ده. واجي برضو اعد 1 2 3 ارجعها 100 تاني واخليها ايزي ايز F9 واعمل لها كنترول سي انسخها واصغر منظر كي فريم شوية واخليها بعد كل ثانية رمشة كده. مش شرط يعني نفس التوقيت بالتساوي. ممكن تقرب شوية وتبعد شوية بحيث الرمشة دي ما بتبقاش منتظمة بالشكل ده. اشوف المشروع بتاعي عامل ازاي. ممكن اكبر علشان اشوف شكل الرمشة دي. ممتاز. تمام. طبعا بيظهر بعد كده يعني في السكريبت بتاعك احنا كاتبين ايه. تظهر جملة حارس البوابة والناحية الأخرى فيما سيمر من خلال بوابته. أنا عملت شكل برضو على الإلستريتور هنزله لكم مع ملفات اللي هو الشكل ده. خلينا نخفي كل الطبقات ونبدأ إن احنا نشتغل على الشكل ده. أحط الأنكر بوينت على اليمين واجي على السكيل أضغط أعمل كي فريم وبعد شوية أحط كي فريم تاني وارجع للكي فريم الأولاني أخليه 0. تشيل الترابط طبعا تخلي ده 0 وده 100 علشان يبقى الشكل معاك بالشكل ده. تمام. ممكن تعمله ارتداد برضو زي ما احنا عملنا قبل كده في حركة السكيل، لكن مش شرط. لو كل الحركات واحد هتبقى شكلها مش حلو. لازم تنوع في الحركات. باجي هنا على أداة الكتابة وابدأ أشوف أنا المفروض أكتب إيه.
حارس البوابة مثلا، خليها بلون تاني أبيض. لاحظ هنا في الفيديو بتاعنا فرض المستمر بتظهر على كلمة حارس البوابة من فوق، فدي معمول لها تراك ميت. دي بتعمل ازاي؟ بتروح تعمل مربع فوق الكتابة بالشكل ده بأي لون، مش هتفرق، وتروح هنا تعمل الكتابة. لازم يكون الطبقة بتاعته فوق طبقة الكتابة بالشكل ده، تعمل سويتش، وبعدين تيجي على تراك ميت تعمل الفا انفيرتد مات بالشكل ده. تمام. طبعا هي لسه ظاهرة دلوقتي، المفروض ان هي لو دخلت جوه المربع هتختفي. فبفتح البوزيشن وبعدين اعمل لها كي فريم، واجي قبلها بشوية اعمل ارفع البوزيشن بتاعها بحيث ان هي تبقى جوه المربع اللي انا عملته. لو عايز تظهر المربع وتغير في حجمه مفيش مشكلة. بالشكل ده وتخفيه تاني. نشوف الشغل بتاعنا هيبقى عامل ازاي. تمام. ممكن تأخر الطبقة شوية بحيث ان هي تكون ظهرت. تمام. هاجي بعد كده اشوف المشهد اللي بعده. فيما سيمر من خلال بوابته. الجملة عندي جاهزة في السكريبت بتاعي، باخدها كنترول سي اشوف وكيفية مروره. ازاي بعمل كده؟ اروح الناحية التانية واكتب الكلمة كنترول في، احاول ان انا اوضح اللون شوية. ممكن اخد وكيفية مروره. تمام. واجي على اداة الانكر بوينت، اغير الانكر بوينت، اخلي الانكر بوينت بتاع الكلمة اللي تحت هنا، والكلمة اللي فوق اخليها برضو فوق بالشكل ده. تمام. وبعدين اعمل لهم الاتنين سكيل، اضغط على حرف الاس واروح على اخر حركة عندي بعد كلمة حارس البوابة، ابدأ ان انا اشيل الترابط ما بين السكيل. لاحظ ان انا بالطريقة دي لو خليتها 0 اقدر اعمل سكيل. لازم تراعي عدد الكي فريمات ما بين كل جملة، لان هي دي اللي بتتحكم في سرعة ظهور الكلام عندك، ودي مهمة جدا. تمام. لو عايز تخليها easy F9. ممكن تأخر جملة عن جملة، يعني ظهرت كلمة مثلا بالشكل ده بحيث ان الكلمة تظهر قبل كلمة. ده كان المشهد التاني. زي ما انتم شايفين طبعا الموضوع بياخد وقت طويل جدا في التحريك، ووقت الفيديو بتاعنا اصبح طويل. ان شاء الله نعمل الحلقة اللي جاية نكمل فيها التحريك وبقية المشاهد وعمل الانتقالات والصوتيات. استنونا في الحلقة الجاية. شكرا لكم. كان معكم محمد البابلي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.